شوف. بسم الله بسم الله، من زمان ما ركبت الاشياء. عزيز بس يا خواف. طيب اليوم August كم يا عبد العزيز؟ يسار بطريق يسار. ساعة August 4 مدري 5. تعال الساعة كم؟ بسم الله. تعال الساعة كم؟ بابا الساعة كم؟ شوف الجوال. بسم الله. بسرعة حننطلق. بسم الله بسم الله بسم الله. بسرعة. طيب الساعة وهذا عبد العزيز خواف جالس يزعق مرة حلو ترى. طيب هذا عبد العزيز الصغيرة كتكوت. طيب نحن في اورلاندو خلص كمان يومين صح زيزو؟ صارت تلعب ثاني. تبي ثاني؟ تبي تركب ثاني؟ ايوه نركب ثاني. قول لي بابا ما اقول لك لا يعني صراحة حلو. طيب هذا حق ال park اللي قبل شوية كنا فيه له. ايوه وبس نحن جينا هنا قبل ما ادري كم سنة صح عبد العزيز؟ عبد العزيز صح؟ أيوة. كنا مرة صغار، بابا مع زيزو، تالا مع ماما، أنا مع فتون، عاد ما ركبت. ايوه بس هذا slingshot. أنا وسارة نبغى نركب ثاني. زيزو يقول ايش معنى أنا ركبت اثنين؟ زيزو يقول لك ايش معنى أنا ركبت مرتين؟ خسارة ما رضيت بابا.